بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي وأسلم على سيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم. أحبائي صيادين جمهورية مصر العربية وخاصة محافظة الدقهلية وميت غمر. اللي انتوا شفتوه كله دلوقتي دي في قلب المحل، دي المنتجات اللي عندي في المحل كلها، ودي اللي انا قلت عليها ان شاء الله اعمل عليها تخفيض او تصفيه لسنه 25 هتبدا من بكره من 1/12 وهتنتهي حتى يوم 31/12. خصم للجمله 25%، خصم لاي واحد قطاعي 15%، والمنتجات زي ما انت شفتها كده، ولسه في حاجات كمان اكتر من كده ما عرضتهاش. اللي عايز اي حاجه يشرفني في قلب المحل، واللي يشوف اي حاجه عجباه يبعت لي عليه ويقول لي انا عايز ديت يا حاج عباسط، ابعتها له، وفي شحن لجميع انحاء الجمهوريه. وطبعا انا عنواني معروف، ميت غمر دقدوس امام مسجد الباز. تليفون 0122 49 46 913. وانا اكون شاكر، وكل طبعا من شاهد الفيديو يعمل لي لايك وعشان نشر الفيديو لكل الناس. وانا اكون شاكر لكم جدا، ومع الشكر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.